السلام عليكم يا شباب، اليوم جيتكم فيديو جديد وحلقة جديدة. اليوم غادي ندير حلقة جديدة، بصح غادي نبدل قناتي، غادي ندير محمد بشناس. بصح غير هاد الفقرة اللي غادي مقطع الفيديو اللي غادي نديره محمد بشناس، وغادي نغني شوية غنى تاع محمد بشناس كيما اللي خرجوا من هاد الغنى، كيما تاع ايوا قفر حومين طاحت بيا حسبوا الدربة القاضية، اما ماها مدريدية ومازال واقف على كرية، خردة خردة وحقارة باغي يطيروا بلا طيارة، مزاريك من فقارة لهمنا مدرارة، قفر حومين طاحت بيا حسبوا الدربة القاضية، اما ماها مدريدية ومازال واقف على كرية، خردة وحقارة باغي يطيروا بلا طيارة، مزاريك من فقارة لهمنا مدرارة، اي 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 هذي ماشي جولية، اي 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 تتمشى وتهدر فيا، اي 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 هادي ماشي رجولية، يا تتمشى وتهدر فيا يبغوني طحن. اي والسلام عليكم. انا ما بغيتش نكتر، هذاك راني كملت منها. نزيدكم غنية الزوجة. كان على بالي بلي تسمحي فيا، اي كي دايرة انتيا، اي عشقك صعيب محال نبرة، يعني قلت لك يا تقتليني، مخي بلوكا وراه مفريني، اي انا مبغيتش نكملها لكم لاخاطش ما عنديش الوقت، عندي صوالح بزاف نديرهم بخير، وكيما غاديش يولي قدني الوقت بالك كاع ما غاديش نولي ندير فيديو. وان شاء الله نتمنى كاع اللي يبغي محمد بشنات ويديرها بزاف سيكو في حوش السانك، اللي يديرها في حوش السانك نتمنى ان شاء الله يكون شافني. ايوا مع السلامة، تشاو اصدقائي، بلا تشاو.